السلام عليكم. اليوم غادي نخدموا ان شاء الله واحد الوصفه ديال الدجاج. هنايا عندي صدر ديال الدجاج، درت هنايا نص كيلو ديال صدر ديال الدجاج، وهنايا عندي حامضه. غادي نخدم دانون مسوس، اللي ما عندهاش ماشي ضروري. هنايا عندي زيت العود، وفي العطريه غادي نخدم بها. عندي هنايا الابزار، نص معلقه صغيره ديال الابزار، معلقه ديال السكنجبير، نص معلقه، لاخاطش انا عندي صدر ديال الدجاج غسلته بالملحه والحامض وشويه ديال السكنجبير، يعني راه باقي فيه المذاق ديال السكنجبير. هنا عندي الثومه المجففه، ندير نص معلقه. هنايا عندي لي زيرب دو بروفونس، داك الميلونج ديال الربيع. هنايا عندي القرقوم، عندي نص معلقه حتى هو. هنايا عندي ديك العطريه ديال الدجاج ديال لي طوندوكس، كتباع هنايا كنشريوها عند الترك. هنايا عندي نص معلقه ديال الملحه، باش انا قلت لكم راني درت الملحه في لي طوندور في الصدر ديال الدجاج. وهنايا عندي شويه ديال الكاري، غير راس المعلقه ديال الكاري لقاش درت هاد العطريه ديال الدجاج. وصافي غادي نبدا، غادي نرقد هاد الصدر ديال الدجاج، غادي ندير العطريه كلها، غادي نرقدو، غنخلي واحد نص ساعه. انا ما عنديش الوقت، اللي عندها الوقت ترقدو بالليل باش يتشرب ديك العطريه مزيان. هادو غادي نهزهم، هاد الربيع هذا غادي نحكو هكذا. اللي كيعجبها الربيع تزيد شويه. غادي ندير داك دانون مسوس، واختياري دانون مسوس اختياري، غير كيعطي واحد النكهه زوينه للدجاج. الغدا ديالكم ديال اليوم انا دايره الغدا باش كنقول لكم الغدا ديال اليوم. هنايا غادي ندير الحامض، هاد نص حامضه العصير ديالها، هانتوما ندير وحده حتى لجوج معالق باش انا غادي نديرها معلقه واحده. اللي ما دارتش دانون دير جوج معالق. وغادي نخلط. انا يدي راني غاسلاهم، من بعد ما خلطو غادي نغطيه وغادي نخليه يرتاح واحد نص ساعه ان شاء الله، حتى فاش غادي ندير هاد الكغاتان اللي غادي نرافق معاه. هنايا عندي الكغاتان، غادي نحط الكغاتان، هانتوما غادي نخليه في الثلاجه. عندنا كلشي بارد. الكغاتان غادي نخدم هاد الخضروات. عندي هنايا الشيفلور، طريفات صغار ديال الشيفلور، طيبت معاهم هكذا البروكولي، هكذا الخضر، ودرت شويه ديال اللوبيا. هذه كاع الخضره اللي ولادي ما كيبغيوش ياكلوها هكذا، غادي ندخلها لهم في الكغاتان وهكذا غادي ياكلوها ان شاء الله. وغادي نوريكم الطريقه باش غنخدم. غادي نبدا معكم لاصوص بيشاميل. هانتوما اللي غادي نخدم بها الكغاتان ديال الخضره. هنايا درت جوج معالق ديال الزيت لي سيور زيت نوار الشمس. المهم درت معلقه ديال الزبده، غادي نديرو مع العافيه باش يذوب. هنايا درت جوج معالق كبار ديال الدقيق، وهنايا درت نص لتر ديال الحليب، هما اللي غادي نقادو بهم لاصوص بيشاميل مع شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار. والكوزه اللي عنده الكوزه يزيدها، راه كتعطي مذاق زوين. من بعد ما الزبده كذوب ما نخليوهاش باش ما تفرقش لينا، غادي نزيد الدقيق وغادي نخلط باش ما هاد الدقيق هذا غادي يبدا يصفر شويه، يولي يذوب شويه، ما نخليش يتحرق. غادي نزيد الحليب. زعما الطريقه راه ساهله وما كتاخذش الوقت، راه اسهل حاجه تقدري ديريها هي لاصوص بيشاميل. كتجي زوينه في لي كغاتان، انا كنبغيها بزاف في الكغاتان لاصوص بيشاميل. هانتوما ولا شويه صفر، ما بقاش كندير الزيت كتكون جاريه. بالنسبه للناس كيديروا الزبده. ودابا فاش راه تخلطات غادي نزيد الحليب. ملي غنزيد الحليب غادي نبقى نخلط ونرد ليها البال باش ما تحرقليش من التحت. وغادي نزيد عليها الملحه وشويه ديال الابزار. انا ما عنديش الكوزه، اللي عنده الكوزه يزيد يحك شويه ديال الكوزه كيعطي فيها مذاق زوين. ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. من بعد ما كتوجد لينا لاصوص بيشاميل، هانتوما كي كتكون خليتها شويه جاريه لاخاطش غادي تدخل الفران، باقي غادي تعقد. اللي بغاها هكذا تكون ثقيله يخليها شويه على العافيه. انا خليتها هكذا مع تدخل الفران، باقي غادي نديرها في الطاسه. عندي هنايا هاد المطيشه، هادي اختياريه، الا ما عندكش هادي في الدار تقدري ديري طحني مطيشه، ديري فيها شويه ديال العطريه وشويه ديال القزبور والمعدنوس وصافي وخدمي بها.
انا عندي هذه فيها البازيليك، فيها الحبق، هي اللي غادي ندير فيها. غادي نهز البلا ديالي، غندير له الزبده. هذا راه غدا دغيا كيوجد، يعني وصفه دغيا كتوجد. ملي دهنت البلا الزبده، عندي هنايا المطيشه ديالي، غادي نبدا نستف الخضره لتحت. انا كنديرها عشوائيه، نتوما ديروها كيف ما بغيتو، اي خضره تقدروا تستعملوها. انا راه استعملت هذه. كلشي سلقته في الماء كما قلت لكم. هذه هي الطريقه اللي كتخلي ولادي ياكلوا الخضره، وكل مره كنقلب على دي غوسيت اللي تخلي الدراري ياكلوا الخضره بلا ما يقولوش لي هذه ما كنبغيهاش، هذه ما كناكلهاش، وصحيين في نفس الوقت. هانتوما عندي الخضره ديالي راه كلها مسلوقه في الماء، فيها شويه ديال الملح. درت الملح في الماء. غادي نهز لاصوص ديال المطيشه وغادي ندير شويه من الفوق. ما غاديش ندير نكثر بزاف، غير تكون عندي واحد الطبقه رقيقه ديال لاصوص ديال المطيشه. من بعد ما كندير ديك لاصوص ديال المطيشه، غادي نهز لاصوص بيشاميل وغادي نزيدها من الفوق. الا جاتكم الكميه بزاف ما ديروش كلشي. هذه كتجي حتى زوينه حتى في البطاطا، ولا طيبتي البطاطا في الماء درتي لها نفس الطريقه كتجي زوينه. الفرماج هذاك باش كنخدم كل نهار هو 3 ديال الانواع ديال الفرماج مخلطه، هما اللي كندير. دي ما عندهاش غير الموتزاريلا ولا الفرماج الاحمر ديرو. هانتوما من بعد ما درت الفرماج الفران سخنتو على 200 درجه، غادي نحطها واحد 10 دقائق حتى 15 دقيقه غير تحمر ليا الفوق. راه كلشي طايب وغادي نخرجها ونوريكم النتيجه ان شاء الله. من بعد ما ارتاحوا مزيان وتشربوا ديك الماغينات اللي درنا للصدر ديال الدجاج، لقيتها فاش انا دايره داك الكغاتان في الفران. هانتوما غادي نبدا. هنايا وجدت معايا، هنا عندي الدقيق الابيض فرينه، هنايا درت 2 بيضات خلطهم مزيان، وهنا عندي لا شابلوح داك الخبز القاصح. الخبز اللي عندك في الدار داك الكمير يابس طحنيه صافي هو باش غتخدمي. المهم هنايا غادي نزيد نخلط مزيان. هانتوما درتها تسخن، في ديك الوقيته غادي نبقى نوجد هاد الصدر ديال الدجاج ونحطو. غادي نهز غندوزو في لافاغين واحد المورسو ديال الصدر ديال الدجاج. من بعد غادي نديرو في البيض، غنقطر وغادي نديرو في لاشابلوح، وتما غادي نديرو عاد غادي نحطو ان شاء الله في المقله ديال الزيت. دابا فاش راه سخنات بسم الله. هانتوما غندير معكم وحده اخرى وغادي نخليكم نتلاقاو في النهايه ان شاء الله ديال نكمل هذه الكميه هذه ونتلاقاو ان شاء الله في النهايه ديال هذا البلا هذا. هانتوما انا غير دابا خدمت معكم بالزربه، وانتوما خدموا بالمعلقه ولا فرشيطه باش مابقاش تعمروا صباعكم. من بعد ما كنعمر المقله كنبدا نقلب كيكونوا تحمروا من التحت. كتقلبي هذوك الاولانيين اللي كنتي حطيتي وكنخليوهمش يتحمروا بزاف باش ما يتحرقوش لينا، ما داك ديرهم كيجي حلب ولا تحرقوا من التحت. هادي يلاه حطيتها. هانتوما كي كيكون اللون ديالهم كنخليوهمش يتحمروا بزاف. بالنسبه لاصوص اللي غادي ناكلوهم به ان شاء الله دي طوندوس، ها هما درت هنايا الكيتشوب 2 معالق كبار ديال الكيتشوب، 2 معالق كبار ديال المايونيز، درت هنايا شويه ديال الهريسه اختياريه نتوما ديروا الا بغيتوها، ما درتوش ما ديروهاش. كنخلط كلشي مزيان وغادي تكون هذه هي لاصوص. اللي كيبغي يزيد شويه ديال القزبر فيها يزيد يكون مقطع مزيان، ولا داك الثوم القصابي حتى هو كيجي معاها مزيان مع هاد لاصوص. لكم الاختيار، انا كنعطيكم الافكار وانتوما كتختاروا داكشي اللي يعجبكم. انتوما هذه هي لاصوص ان شاء الله باش غادي نقدموهم. من بعد ما سالينا هذا هو الطبق النهائي ديالنا. هانتوما كيفاش كيكونوا داك الغراتان ديال الخضره كيكون كيجي كيشهي. وهانتوما لي طوندوس اللي وجدنا، هادو هما لي بلا اللي كيعجبوا للدراري كيعجبوا لنا حتى حنايا. هانتوما كتشوفوا كيفاش كيكونوا
لداخل راهم طايبين